وشنو هي المواصفات اللي باغا في هاد السيد هذا؟ وشنو هي المواصفات اللي باغا في هاد السيد هذا؟ يكون ملعق. ها؟ يكون ملعق. كيفاش ملعق؟ ما فهمتش. ملعق زعما لاباس عليه. يكون عنده الفلوس بزاف. آه. هكاك انت، هذا نظر، من حقك تاخذيه ملعق، اييه، ومن غير ملعق؟ يكون خايب، طويل، قصير، ما عنديش مشكل، المهم تكون الفلوس. واخا يكون وجهه بحال الكلب؟ واخا يكون وضع حرام. تاخذيه؟ ناخذ. مخير. هذه هي الافكار اللي بغيت البنت اليوم تفكر به. اليوم انسان هذا وقت الفلوس، حيت السيدة عندها الحق، السيدة غتزوج بمع مزلوط، اش غيدير ليها؟ غتعيشها في القهره والمشاكل والغوات والاستدعاءات. صافي، اللهم الانسانة تزوج بانسان لاباس عليه بخيرو، تعيش مزيانه. الله يعطيك الخير، الله يزيدك. واخا. بلاتي عافاك، لبس شي حاجه. سيري لبسي، سيري سيري لبسي. تي مالكي تاتي جالسة هكاك؟ السلام عليكم. اختي تتلبسي بعدا وهضري معانا. بس مرحبا، كي دايرة؟ بخير؟ لاباس الحمد لله. باغا تزوجي ياك؟ اه. اييه. مرحبا، اسمك الله؟ لبنى. هضري بالجهد. لبنى. لبنى، لبنى، شحال في عمرك؟ 25. لبنى 25 عام، في ساكنة لبنى؟ ساكنة في سلا. لبنى 25 عام في سلا. قولي لي، انت مزوجه، مطلقه؟ مطلقه. اه؟ مطلقه مطلقه. مطلقه، واخا. قولي لي، حيدوا الضحك شويه، الله يرحم والدينا، الضحك راه كيفسد البيع والشراء. ما بقاوش تضحكوا صاحبي، ماشي اي حاجة انسان تضحك عليها. انسان يحاول يقلب شوية الضحك، راه تنهضروا في المعقول في الجد. لبنى 25 عام في سلا، مطلقه. شحال عندك ديال الوليدات؟ لا لا، ما عنديش الاولاد. مطلقه بدون اولاد؟ اه. ها؟ اه، مطلقه بدون اولاد. بدون اولاد. قولي لي، انت اش كديري في حياتك؟ خدامه. خدامه فاش؟ في ال restaurant د الماكله. مزيان، في سلا نيت؟ لا، خدامه في اكدال في الرباط. مزيان، الله يسهل عليك. انت سميتو عليه، كتكمي، كتشربي، كديري الشيشة، الكارو؟ لا لا. ما كاين حتى بليه؟ لا. اللهم لك الحمد. كتصلي صلاتك ولا ما سميتو عليه ما تديريش؟ لا، مازال ما كتبش. ما كتصليش؟ لا. واخا، الصلاة ما كايناش. قولي لي، هاد السيدة لبنى اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره تقريبا؟ العمر ديالو يتراوح ما بين وبين تقريبا شحال؟ ما بين 36 حتى 40. هاكاك، ما بين 36 عام حتى 40 عام. وشنو هي المواصفات اللي باغا في هاد السيد هذا؟ عندي يكون ملعق. ها؟ يكون ملعق. كيفاش ملعق؟ ما فهمتش. ملعق زعما لاباس عليه. يكون عنده الفلوس بزاف. آه. هكاك انت، هذا نظر، من حقك تاخذيه ملعق، اييه، ومن غير ملعق؟ يكون خايب، طويل، قصير، ما عنديش مشكل، المهم تكون الفلوس. واخا يكون وجهه بحال الكلب؟ واخا يكون وضع حرام. تاخذيه؟ ناخذ. مخير. هذه هي الافكار اللي بغيت البنت اليوم تفكر به. اليوم انسان هذا وقت الفلوس، حيت السيدة عندها الحق، السيدة غتزوج بمع مزلوط، اش غيدير ليها؟ غتعيشها في القهره والمشاكل والغوات والاستدعاءات. صافي. اللهم الانسانة تزوج بانسان لاباس عليه بخيره، تعيش مزيانه، الله يعطيك الخير، الله يزيدك. واخا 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 واخا. معنا لبنى، 25 عام، ساكنة في سلا، مطلقه ولكن ما عندهاش الاولاد، خدامه سربايه قلتي ياك؟ لا، خدامه في ال restaurant، الماكله. اش كديري في restaurant الماكلة؟ كتسربي؟ لا، خدامه في ال restaurant، في الكوزينه. كطيبي؟ اه. شنو كطيبي؟ كندير les salades، كنوجد les tacos، المهم كنعاون في الكوزينة وصافي. مزيان. المهم خدامه في كوزينه، باغا شي راجل يكون ملعق. يعني الا كنتي ملعق كتب انا ملعق، حيت الا طلعتي وشفت كمارتك وما بنتيش يا ملعق غادي نهبطك، غادي نهبطك. سمعتي اش كنقول لك ولا لا؟ سمعتي ياك؟ فهمتي ياك؟ سمعتي؟ انا تنقولها لك، انا تنقولها لك. يلا، اللي ملعق يقول لي انا ملعق، ولكن يكون العمر شحال؟ المهم يكون فايت 30، من 36 حتى 40 عام، ماشي مشكل العمر، انا عندي والغرض هو البينغا. واخ، المهم شوف، يكون عمرك كيما تكون انت 40 عام، 50، ماشي مشكل. 70 ما كون ملعق، اللي ملعق يقول انا ملعق. طلع اخويا الظريف، بسم الله بسم الله. السي الظريف تفضل. اللي ملعق طلعوه لينا. نعم سيدي. ها بلاتي، لان حاله طوارئ دابا اليوم، هاد الايام كاينه حاله طوارئ، كاينين دابا الدوبيرمانات والكليبات، فهمتيني؟ ضروري خص يكون مسلح هاز la garde. بسم الله، بلاتي بلاتي نقاده مزيان. دابا الكليبات دايرين كيتسناو حتى يطلعوا، فخاصني نكون شاد la garde. واخا، بلاتي نشوف هاد السيد هذا. السلام عليكم، السلام عليكم. هبط. ارى شي واحد اخر اللي ملعق وعنده في بخير، يعني خدام بخدمته بفلوسه ومهتم بهاد السيدة باغا الزواج، يكتب انا ملعق. زهره طالع معاك. انا ملعق، انا ملعق. ما تهضري مع تا واحد، الله يرضي عليك. وصلي بها وانت فيك الدم. ما تهضري مع تا واحد. بسم الله، اللي ملعق يكتب لي انا ملعق، انا ملعق. بسم الله، تفضل اسيدي، تفضل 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 اسيدي، تفضل اسيدي. بلاتي نشوف هذا السيد هذا قال لك.